السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رح نعمل تحدي لو خيروك مع YouTuber اسمه عمار السوري. كيفك؟ شو اخبارك عمار؟ هلا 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 خالد، هلا، كيفك؟ شو اخبارك انت؟ ان شاء الله تمام. يا زلمه حاسك مغني راب، كمل. ايه والله انا كمان حسيت حالي مغني راب. طبعا التحدي هو لو خيروك، هو راح يسالني ثلاثه وانا راح اساله ثلاثه. طبعا يا شباب بهالموضوع صار شيء، هو بعت لي ثلاث لو خيروك، انا كمان بعت له ثلاث لو خيروك. هو نفذ كل شيء خلص وضل علي انا نفذت اثنين، والثالث السؤال الثالث كان تطلع لبرا تلاقي بنت وتقول لها انا بحبك، وانا جهزت حالي لاطلع لبرا، طلعت لبرا، طلعت لبرا ما لقيت ولا بشر برا، وما عملنا هالتحدي. انا هلا عملت اثنين، ويلا لنشوف شو هو بعت لي. I'm the only nigga doing it, you other niggas ruin it. I'm too legit, go hammer with the foolishness. My nana said my grammar can maneuver this industry until I'm stupid rich, and now I'm stupid rich. Ah! Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. أنا لو خيروك، واول واحد لو خيروك تاكل ثلاث بيضات ني، ثلاث بيضات ني، ولا انه تاكل ثلاث سندويشات شاورما. موفق. لو خيروك تاكل ثلاث بيضات ولا ثلاث سندويشات شاورما؟ طبعا سندويشات شاورما انا واحد بزور بخلصها. رح ناكل ثلاث بيضات، تعالوا معي ويلا نبلش. هاي اول شي محرمة، نعمل هيك. الأولى، الثانية بالزور راحت، وهي الثالثة. وهي خلصت. تاني لو خيروك، لو خيروك تشرب كولا مع ملعقتين ملح، ولا انه تكسر بيضتين براسك. ورجينا بطولتك. تشرب كولا مع معلقتين ملح ولا تكسر بيضتين براسك؟ راح نختار تكسر بيضتين براسك. تعالوا معي يلا، يلا تعالوا لنعمل التحدي البيضة. ويلا بس هدية يا نمسة. ايه تمام. بو. وبنهاية المقطع يا شباب، إذا بدكم تشوفوا هو شو خيرني، اضغطوا بصندوق الوصف في رابط الفيديو اللي سويته أنا، بتمنى الكل يروح يشوفه بالوصف. وبس، سلام حبايب. وهلا يا شباب، إذا حابين نستمر بهيك شي لا تنسوا like، تعليق، مشاركة. وإذا هالفيديو وصل ل 75 like رح نعمل شغلات أحلى. ويلا سلام.